كيفاش اهتدت الفولاذ؟ انا جايه من واحد المجتمع، جايه من الجنوب ديال المغرب، وفي الجنوب ديال المغرب الناس محافظين، وعندنا البنت اون فوا فاش كتبلا خصها دير الفولاذ، خصها تخبي راسها زعما باش كتكون محترمه. وعندي اختي الكبيره ما دايراش الفولاذ في مره كاع. حق انا فاش ديك الساعه بديت كنكبر، الفكره ديال الفولاذ ما كانتش كديرونجيني، بالعكس كان عندي كنت كنبغي هكا نديرو. وواحد المره هضروا معايا والديا وقالوا لي زعما بلي الا بغيتي ديريه، راه زعما بديتي كتكبري داكشي، ديريه دابا باش تبل فيه. صافي درت بحق، كنت اصلا بخيت، كنت موجوده، كنت باغا نديرو. دونك درتو في التاسعه في 15 عام، و في 15 عام في الصيف ديال 15 عام حيدتو باسكو باقي ما كانش مولفه بزاف. في 16 عام صافي قررت باش نبقى نديرو ديما في الصيف في المدرسه في كلشي، وبقيت هكا غادا مولفه بالحق. هو الصراحه هو اللي الحاجه اللي سلبيه فيه هو انه كيخليو الناس يشوفوك واحد النظره بحال معقده، بحال فهمتي، ما كتكونش هكا، بحال ماشي منفتحه. الوغ كو العكس، انت مثلا كتكون طريقه التفكير ديالك كتكون بشكل، وطريقه باش الناس كيشوفوك هكا ملي فولا كتلبس بحال هكا طويل ومحترمه كتكون عاوتاني بشكل اخر. المهم من بعد واخا كانت ما كانش بقيت غادا، ما كنقول ما غاديش نديها انا في الهضره ديال الناس، انا عارفه راسي كي دايره، والناس كيما بغاو يشوفوني انا المهم خصني نكون مرتاحه مع راسي وصافي. انا كنت كنلبس حوايج طوالين، كنلبس حوايج مستورين، ما كنتعرضش بزاف، كنشوف الناس هنا كلشي كيدير الفولاغ وداكشي وكتعجبني بشحال هادي، وانا نقول علاش ما نجربش نديرها. وفاش درتها وهي تعجبني وارتحيت فيها، ولقيت باللي سان شونج غيان، يعني سوا خليتها سوا حيدتها، زعما ما كيتبدل فيا انا كوم بيرسون، ما كيتبدل فيا والو. وكنحس براسي بقيت كيف ما انا، ما تبدل والو. الناس اللي كيبغيوني باقيين كيبغيوني، وفي الزنقه بالعكس كاين بعض الناس قالوا لي رجعت زوينه وجاتي بلوس كافون هما نعرف. ولكن ليسونسيال هو ان الدين ديالنا كيقول باللي الفولاغ هو واحد الفريضه، والمراه ما خصهاش تعري راسها، وهذا والشيء اللي جعلني نبقى زعما دايرها، وكنظن باللي ما عمرني نحيدها. وانا ماشي دايره الحجاب ديال السنه، دايره حجاب ستره وصافي. Depuis toujours, j'étais convaincue qu'un jour viendra où je porterai le voile. À chaque fois qu'il se passait quelque chose de mauvais, un décès, un orage, un séisme, etc., je me disais, cette fois-ci, il faut que je le porte. Car j'ai toujours eu peur de mourir avant de le porter. Après, je me suis fixé un objectif. Je vais porter le voile, mais pas avant de faire toutes mes prières à temps, de ne plus mentir, de ne plus parler mal des autres et beaucoup d'autres choses. Car pour moi, le voile est une finalité, qu'il soit obligatoire ou pas, car c'est une chose qui est débattue en ce moment. À mon sens, c'est la chose qui doit survenir en dernier lieu et clôturer une succession de comportements et de modes de vie irréprochables. Alors من بعد فاش جيت لي بوزار هنا، الناس حتى المجتمع هنا منفتح بزاف، وبقات هذيك النظره ديال هنا الناس قلالين بزاف كيكونوا دايرين فولاغ، وبقى هكا النظره بلي دايره فولاغ يعني راك انسانه محافظه، وراك فهمتي ما خصكش تنشط، ما خصكش دير بزاف الحوايج بحال هكا كيبغيو هكا البنات يديروا دي بروغرام، فهمتي كيقولوا بلي راه انت ما تقدريش ديري، انا فهمتي هكا دايره فولاغ وصافي. يعني بقى في هاد الوقيته بقيت كنقول ياك نزرات، كنحس براسي بحال هكا باقا صغيره، باقي باغا ندير بزاف الحوايج والزيف ما كيعاونش. وواحد المره قررت بلي غنجرب واحد النهار نحيدو، بقيت غنحيدو وغادي نشوف كي داير الاحساس وانا محيداه، وحيدته.
ومشيت ونشاط وما خليت ما درت الحق. من بعد فاش جيت فاش رجعت للدار وجيت كنفكر لقيت راسي بلي هو بصح فهمتي داكشي بحال تقريبا تفرض عليا هو في الاول، ولكن مع الوقت عجبني فهمتي. كنحس براسي مرتاحه اكثر وانا دايره من انني كنكون بحال هكا ما دايرش زعما باقا بشعري. وعاوتاني كنقول عاوتاني ما خصنيش نخلي انا واحد الطرف ديال الثوب هو اللي غادي هو اللي يخليني زعما هو اللي غيقرر انا كي دايره. الناس الا كانوا كيفكروا بحال هكا هذاك مشكلتهم، وانا حره ندير اللي بغيت. كيما واحد كيختار باش انه يتعرى، ولا واحد كيختار باش انه مثلا يكون سيدانيك، ولا واحد كيختار يكون هيبيك. انا اختاريت ندير فولا هذا ما عادش نقول انسي، ولكن زيد ان شوا جو سوي ليبر. واحد كيدير حاجه اللي كيرتاح فيها وصافي. ومن بعد داك النهار اللي حيتو صافي رجعت درت وانا مقتنعه عاجبني الحال. كان فهمتي كنفرض واحد الاحترام به، واخا كدير الفولا راه ضروري غادي كاين التحرش ولا عادي شي حاجه عاديه جدا، ولكن المهم بعدا كيكون واحد الاحترام وكنحس براسي مزيانه في الجسد ديالي. انا بالنسبه لي انا اختاريت بلي الجسد ديالي نغطيه هكا كارتاحيت. الا غادي نبينو غير الراجل ديالي ولا فامي ديالي وصافي. دونك كيبقى ان شوا. وغير واحد القضيه زعما من بعد بصح ما خليتش مع الطفوله. ماشي شي حاجه اللي حبستني باش نتعلم، بالعكس درت شحال حاجه في حياتي، شحال حاجه تعلمتها. والفولا ما كانش ما نقولش ما كانش عائق، كيكون واحد المرات عائق، ولكن اون جينيرال مزيان. انا غادا مزيان كنحاول نفرض راسي كيما انا اختاريت فولار. كيما واحد اخر غيختار يفرض راسو بشكل اخر، انا فرضت راسي بحال هكذا وصافي راني مرتاحه والحمد لله. Con la moda y me pareció una moda estupenda, fenomenal y he querido probarlo y nadie me ha dicho que no. Ahora, si yo fuera en Madrid o en Francia o hasta en Nueva York, todo el mundo me iba a decir no lo pones, no puedes salir hacia la calle ni al trabajo. Pero aquí, cuando he visto, cantantes, actrices que lo han puesto y están bien y eso, yo, con mi curiosidad natural, de naturaleza curiosa, pues lo he probado y me sentía muy bien. Ahora yo pruebo lo que me da la gana y eso me da más sentimiento de libertad, porque nadie me ha dicho que no. Je l'ai donc porté à 38 ans, mais j'aurais pu attendre encore avant de le porter. Mais quand j'ai commencé à constater que mes amies, qui n'étaient pas aussi pieuses que moi, et même il y en a qui ne faisaient même pas leur prière, je me suis dit, il est grand temps que je me décide, et je l'ai fait en 24 heures. Au début, c'est un peu difficile de s'adapter, surtout lorsqu'on est très décontracté, cheveux bouclés, rouge à lèvres trop rouge, décolleté assez osé, etc. Le foulard, je l'ai porté un peu retiré à l'avant, car il fallait que je m'y habitue progressivement. Et puis petit à petit, j'ai couvert tous mes cheveux. Et aussi, ma manière de m'habiller, toutes les chemises doivent être un peu longues, pas de décolleté, pas trop maquillées, etc. Finalement, c'est un tout. Ce n'est pas que le foulard. En plus, j'ai fait exprès de le mettre pendant le mois d'avril. Comme ça, quand l'été arrive, je serai déjà habituée à la chaleur du foulard. Maintenant, après 12 ans, je me dis, j'aurais dû le mettre bien avant. Même si mon mari n'a jamais été d'accord sur cette question, il ne l'est toujours pas d'ailleurs, je m'en fous car لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق.